لماذا جاء بالحديث عن يوم الفصل في قلب الحديث عن الدنيا؟ وقلب الحديث على فكرة عن أي شيء؟ عن الجنات والألفاف. نحن ذكرنا ونذكر دوما من أعظم قواعد التدبر أن تبحث بحثا بروية وتأن وبدراسة لأساليب القرآن في مختلف السور عن أوجه الترابط والتناسق بينها. القرآن العظيم في العديد من سوره ومنها في سورة الكهف يأتي بتشبيهات ما بين الحياة الدنيا، إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. المال والبنون زينة الحياة الدنيا. وهنا يقول بعد هذه الآيات جنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا، للربط وبيان أنك حتى حين تباشر أعمالك الزراعية ومعاشك وكل الأشكال، أشكال ضروب الحياة والعمل المتاحة أمامك، وحين تنظر إلى ما ستنجزه الحب والنبات والمحاصيل الزراعية، وحين تأتي دولة من الدول وتقول لك نحن نشكل بناتجنا القومي الثلث من صادرات أو من واردات أو من كذا للعالم، نحن نشكل السلة الغذائية لكذا عدد من سكان الأرض. هذه المنجزات مما تفتخر به الدول والمجتمعات وتتنافس وتتسابق فيه. تدبر في القرآن حين قال إن يوم الفصل كان ميقاتا، بمعنى لا تركن إلى ما أنجزت، لا تركن إلى ما تفوقت فيه من إنجاز، لا تركن إلى منتوجاتك المادية التي قد أبدعت فيها، لا تركن إليها ركون الإنسان والأمة الغافلة التي لا تعي ولا تضع في حسبانها أن الله قادر عليها. ولذلك في آيات أخرى حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا. لماذا؟ في عمق القوة، في عمق القوة يأتيك القرآن بلفظة وبمفردة وبقضية تبين لك أن هذه القوة مصيرها إلى الزوال، إلى الضعف. لماذا هكذا يفعل القرآن بأسلوب الكلمات والمفردات والجمل والانتقالات من أسلوب إلى آخر؟ حتى يجدد ويحيي فيك حقيقة لا ينبغي أن تغيب عنا: سرعة انقضاء الدنيا وعدم الركون إلى قوتنا المادية مهما بلغت، لا كأفراد ولا كمجتمعات. ولذلك أنا وأنت على سبيل المثال نشهد ليل نهار الموت، وهو يحصد أرواح الصغار والكبار والشباب والعجائز والأصحاء والمرضى وأصحاب الرياضات البدنية والكمال الجسماني وغير هؤلاء، وكذلك الضعفاء الذين لا قوة لهم. لماذا كل هذه الآيات؟ هذه آيات كما ذكرنا ونذكر دوما تجدد فينا العودة لله سبحانه وتعالى، تشعر الإنسان بقيمته الحقيقية، تشعر الإنسان بأنك مهما بلغت من قوة فمصيرك إلى الضعف والعجز. طب ولما يشعر الإنسان بهذا ماذا سيحصل؟ يزداد تواضعا، خضوعا لمن يملك القوة، خضوعا للقوي الذي لا يضعف، خضوعا للجبار المتكبر سبحانه الذي أخضع كل شيء لقدرته وعظمته، خضوعا وتذللا وانكسارا يحقق استجابة لأوامره ولشرعه في منهج الحياة. شيء آخر سيدفع عن الإنسان وعن المجتمعات وعن الأمم كل أشكال الاغترار بقوتها المادية. حين تدرك وتفهم وتضع في حسبانها ودول كانت في الصيف الماضي أو قبل ذلك بعام أو عامين
يذهب إليها للاصطياف وللسياحة وقضاء الإجازات، ثم إذا بها اليوم لا يستطيع أحد، أهلها يهاجرون عنها، أشعلت فيها وأضرمت فتن وحروب. هذه من الأشياء التي ينبغي أن تستوقفنا، أن نعلم أن طبيعة الحياة الدنيا على هذه الأرض التغير، التقلب، التحول، التبدل، وأن كل هذه المظاهر من التغير والتحول تتم بسرعة عجيبة. طيب السرعة هذه العجيبة تلفت نظرنا لأي شيء؟ أخذ الحذر، الحيطة، الاستعداد، الترقب، أن نبقى أنا وأنت دوما وأبدا على استعداد لأي شيء. إن يوم الفصل كان ميقاتا، يوم الفصل الذي لا ينبغي مطلقا أن يغيب عن حساباتنا، هذا اليوم الذي يفصل فيه بين الخلائق، هذا اليوم ينبغي دوما وأبدا أن يكون أمامنا. كلما استيقظت صباحا قلت في نفسك وفي حياتك: ماذا سأفعل اليوم؟ كيف سأكون إلى الله أقرب؟ كيف سأقدم شيئا أفضل؟ كيف سأترك أثرا أفضل وأحسن؟ ماذا فعلت؟ كيف سأفعل؟ كيف أستدرك؟ أخطأت؟ ماذا أفعل لتجنب الآثار؟ وهكذا في كل شيء. هذا الترقب الذي يجدد فيك الإيمان والسعي لخالقك، ذاك الترقب الذي سيزيل عنك كل أشكال الحيرة والتردد، ذاك الترقب الذي سيعيد الأمور إلى نصابها. تدبر معي، قال: إن يوم الفصل كان ميقاتا، وإن للتأكيد بطبيعة الحال. وسورة النبأ العظيمة محملة ثرية بكل أساليب التوكيد. لماذا أساليب التوكيد؟ الأجواء أجواء تساؤل، وأجواء التساؤل لا يخفى على العاقل المتدبر، محاطة بالتردد، أحيانا بالشكوك، أحيانا بالخوف، بالقلق، عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. هذا الاختلاف، هذه الأجواء من الاختلاف والتباين في الآراء تحتاج إلى وسائل وأدوات توكيد، لفظاً وأسلوباً ومعنى.